مساء الخير يا عم شيخ. اهلا. لو سمحت اسال مدام اذا كانت عايزه حاجه قبل ما امشي ولا لا؟ الهان ما عايزاك جوا. اتفضل. ايه دول؟ بقيت حساب الشهر ومش عايز اشوف وشك هنا تاني. انا اسف. يعني ايه اسف؟ يعني حبي ليكي ما يتقدرش التمن. ده انك سيف الحقيقي. انت ازاي تكلمني بالطريقه دي؟ انت مين اللي عشان تكلمني كده؟ اتفضل بره. تفتكري انت فعلا عايزاني اطلع بره؟ اه طبعا عايزاك تطلع بره. بس انا بقى افتكر انك عايزاني ايه ده؟ زي ما انا عايزك بالظبط. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟